السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وفي صحه جيده. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا البنات كنقول لكم الف مرحبا بكم في القناه ديالي. اللي اول مره كيشوف القناه ديالي كنقول له يعني اشترك وفعل الجرس باش يبقى يوصلك الجديد، واللي كيتابعني كنقول له الف شكر ليك وما تنسانيش من اللايك لانه مهم باش هاد الوصفات هادو يوصلوا الناس اللي محتاجينهم. ويعني وحتى انت كتاخذ الاجر بديك اللايك اللي كدير. يعني كتوصل يعني لواحد الانسان يعني يحتاج ليها كتوصل ليه. وباش تكبر هاد القناه وتزيد لقدام ونزيدو نعطيو اكثر. المهم البنات، هاد الوصفه هذه هاد النهار يعني خاصه نزلة البرد، يعني الكحه والترويحه والبلغم اللي كيكون في الحلقه البنات ويعني الترويحه الخايبه كما كنقولوا. الترويحه الخايبه يعني ليها غزاله هاد الوصفه البنات. نتمنى تتبعوا الفيديو باش تعرفوا الطريقه. المهم البنات كنحتاجوا بصله حمراء، يعني البصله الحمراء ماشي ديك البصله الاخرى، يعني البصله ضروري خاصها تكون من نوع ديك النوع يعني الحمر، البصل الاحمر ماشي داك الابيض. المهم البنات كنقبطوا هاد البصله الحمراء هذه وكنقشروها. وكي كتعرفوا البصل ان عنده فوائد كثيره ومتعدده، يعني هو انتيبيوتيك غزال. والبصل البنات يعني رئيسي وكنستعملوه في جميع الاطباق، ويعني كنحتاجوه بزاف. يعني البصل راه ما يمكنش ديري شي حاجه وما تستعمليش فيها البصله، ويعني والفوائد ديالها يعني كبيره بزاف. المهم هاد البصله البنات كنقشروها كما كتشوفوا، يعني خصنا نختاروا شي بصله زوينه ونقيه، يعني اللي ما فيهاش الداخل ديالها زوين، ما كتكونش طايبه ولا خاسره. يعني ضروري خاص تكون بصله مزيانه يعني جديده. وكنقشروها البنات كما كتشوفوا، كنقشروها على هذا الشكل هذا، يعني تقشر عادي. وكنشدوا واحد اناء ولا شي حاجه وكنغسلوها مزيان، كنغسلوها واصلا كنكونوا غاسلين يدينا ونقيين باش نحضروا هذه الوصفه. ضروري من يعني اليدين ديالك يكونوا مغسولين بالصابون ونقيين باش تقدري تحضري هذه الوصفه، لانها زوينه والعلاج ديالها فعال وفي البلاصه البنات كيقضي الغرض. كما كنقولوا يعني راه الوصفات ديال الدار غزالين بزاف البنات وكينفعوا. واخا يعني اول حاجه فاش كنمرضوا كنمشيو نقلبوا على شي حاجه طبيعيه، عاد من بعد الا لقينا القضيه سخنات كنوليو نقلبوا على الطبيب ومن هذا الشكل هذا. المهم كنشدوا شي طبسيل هكا مثلا ولا شي اناء وكنحكوا فيه هذيك البصله لان محتاجين الماء ديالها. كنحكوها بحال هذا الشكل هكا وشوفوا اللون ديالها يعني احمر. البصله الحمراء يعني فاش كتحكيها كتكون اللون ديالها احمر ماشي بيض، كتعطينا داك اللوين الغوزي اللي كتشوفوا اللي كيفاش الوردي اللي كتشوفوه. وكنحكوها مزيان، كنحكوا المقدار حنا اللي غادي نشربوا. ومثلا ما نختاروش بصله كبيره باش ما نضيعوهاش، نشوفوا شي بصيله صغيره حمراء وتكون صغيره موين جهد ما نشربوا داك النهار. وكنحكوها البنات على هذا الشكل هذا، كنحكوها في الحكاكه في الجهه الرقيقه وكنحكوها كما كتشوفوا. وهاد الوصفات البنات غزالين بزاف، وان شاء الله غادي نجيب لكم وصفات باش كنبخروا كيفاش الطريقه باش كنبخروا. ماشي في البخور ديال الجمر وانما البخور ديال الماء، يعني كينعشوا كيطحاو في الماء غزالين. انا كان داز فيا كوفيد ولكن بديك الطريقه تخلصت منه. انا كنحس بداك الشيء كيتحرق ليا في الحلق ديالي، في النيف ديالي وفي الحلق ديالي. عاد وليت مزيانه، عاد وليت ارتحيت. يعني حرقتها في الحلق ديالي وفي الاخر كنحس بشي حاجه كتشوط وكتحرق بهذوك الاعشاب. غادي نجيبهم لكم في الوصفه الجايه ان شاء الله. غادي نقدمها لكم. المهم باش ما نخرجوش على الموضوع ديالنا، كنحكوا هذيك البصيله كما كتشوفوا. هذيك البصيله كناخذوا جهد مقدار جوج معلقات. وكنهرسوهم بشويه د الماء، يعني البصله حاره ضروري خاصنا نضيفوا لها شويه د الماء باش تولي لنا مطلوقه. او من الاحسن تصفيها ملي تحكي البصله. الا كان فيها الماء بزاف، الا كان انا هاد البصله علاش ما صفيتهاش حيت ما فيهاش الماء بزاف، يعني ما عطاتنيش الماء، عطاتني غير التخت لانها بحال اللي ناشفه شويه. ولكن هي من الاحسن الا شديتيها طحنتيها ومن بعد عصرتيها، خديتي غير الماء ديالها صفيتيها في شي حاجه وخديتي الماء. او تقدري تهرسيها بالماء، تقدري تضيفي لها الماء باش تهرس باش تخفف شويه. وكنضيفوا لها ملعقه العسل، يعني عسل حر، يعني ماشي عسل ديال السكر ولا شي حاجه تقولوا لي ما نفعتناش الوصفه. راه العسل ضروري خاصو يكون العسل الحر، يعني تكوني عارفه بان هذاك عسل حر. وكديريه في هاد كتخلطيه مع البصله
وكيتشرب البنات. انا ما كنصحكمش، كيقولوا لك خصك تشرب قبل على الريق. اللي عنده المعده ديالو مزيانه يعني ما كتحرقوش، ما عندوش مشكل في المعده ديالو، ماشي مشكل ياخذ معلقه ولا معلقه ولا جوج معلقات يعني قبل الفطور. اما الانسان الا كان عنده مثلا حساسه المعده ديالو او فيه قرحه المعده او يعني ما يتناولهاش قبل الفطور، يعني يتناولها من بعد الفطور. ياخذ هذيك المعلقه ولا جوج يشربهم. غزالين البنات، غزاله يعني هي هاد الوصفه هذه يعني كتسخن وكتنقي وكتشطب لينا دوك الفيروسات وكتحرقهم، لان البصله كما قلنا انتيبيوتيك فعال وغزاله البنات. وهاد الوصفه هذه تاخديها جوج او ثلاثه المرات في النهار، وحتى 4 المرات يعني على حساب. ولا غدا ليه تعاودي تجددي الوصفه، عندك يومين 3 ايام صافي كيتحيد هذاك البلغم، كيخوي لنا من الصدر ديالنا، كينقي لنا الصدر ديالنا والحلق ديالنا ويعني والالام اللي كيكون عندنا في الحلق. غزاله البنات اللي هي الالام اللي كيكون في الحلق غزال مخيره. ولا مثلا تقدري تاخدي ما عليناش، غادي نعطي لكم في وصفه اخرى، مابقاش غادي، المهم كل حاجه تمشي في الوقت ديالها. نعطيكم وصفه اخرى يعني كتخص هاد الزكام في هاد الوقيته. وغزاله البنات، وانا اقسم بالله الا كنداوي بها راسي وكنداوي بها الوليدات ديالي ويعني وفعاله، يعني ما كتخليش ترويحه، كدوم اكثر من النهار ديالها. الا مشيتي حتى درتي هاد الوصفات يعني صافي كيحبس هنا، كيحبس يعني ما كيبقاش غادي معاك، ولا غادي يعني ديك الترويحه الخايبه اللي كتبقى تهرس فيك مده سيمانه او اكثر، وانتي الصحه ديالك كتهرس عليك والنيف كيسيل ومشاكل. هاد الوصفه البنات، هاد الوصفات هادو غزالين، يعني ان فتحتي براسك ماشي هي هذيك، كتمشي كتصايبي هاد الوصفه ديالك وكتشربيها بالصحه والراحه وبالشفاء ان شاء الله. وهذه هي الوصفه ديالنا لهذا النهار البنات. نتمنى نتمنى تجربوها وتوصلوها للناس اللي محتاجين ليها ومراضين، لان كما كتعرفوا هاد كورونا دارت فينا الغرايب ويعني وكرفصاتنا وفينا الخلعه وفينا بزاف ديال الحوايج، لانها هي صعيبه بزاف. وانا دازت عليا معاناه طويله معاها، يعني كانت كرفصاتني، كانت غادي تقتلني، وما كنتش انا اصلا على درايه ولا علم بان راه فيا كورونا، يعني تكرفست فيها بزاف. والصراحه الله راه الاعشاب لعبوا دور كبير في دوك الايام اللي انا ما كنتش عارفه واش راه فيا كوفيد. كنت خديت يعني بخرت بشي، يعني كنت كندير العشوب في الماء كيغلي وكنبخر بيهم، كنستنشقهم على النيف ديالي والفم ديالي، وكنت كنشرب شي حوايج يعني غير من هذا الشيء د الاعشاب. والحمد لله يعني تخطيتها، وكنت انا في واحد المرحله يعني خايبه بزاف، غير ربي حفظني من التنفس ديالي، كان كيضيق عليا الصدر ديالي، ولكن ربي حفظني بفضل هاد الاعشاب هادي. يعني راه ما تقولوش راه الاعشاب ما كيداويوناش ولا ما كيديروش، يعني عن تجربه، اقسم بالله الا كانوا سبب، عندهم فضل كبير باش انني نقص هاد المرحله هادي. ونتمنى من الله يهز علينا هاد الوباء ويرفع علينا هاد الوباء وترجع الامور عاديه كما كانت، ونمارسوا الحياه ديالنا اليوميه مع الولاد ديالنا ومع الاهل ديالنا في يعني تكون حياه طبيعيه. والله يفرح كل واحد، واللي ما عندوش الله يعطيه، واللي كيتسنى شي حاجه ربي يكمل عليه بها ويشافي الجميع. المهم البنات، كنقول لكم في اخر المطاف يعني ما تنسوناش من اللايك والبارطاج فضلا وليس امرا، باش يوصلوا هاد الوصفات للناس اللي محتاجينهم. والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.